الله ما على باليش يقول لك يا راك فاهم ابراهيم. والابتلاءات ربي سبحانه يمدهم العباد شريكي اللي قادرين، اللي تاع حروبات، ما يمدهمش اللي فالصون شريكي. من الاخر هادو des journalistes الزلط والتفرعين، يحبوا الدراهم، يحبوا هذوك اللقاءات اللي فيهم حبه حبه، petit pain صغيره، كوكا صغيره، وال jus، يموتوا على دوك القعدات. حنا راك تعرف حنا on a dépassé هاد العفايس براهي، فاهم؟ ويحبوا التمنشير، هذا يضرب فيه هذا، هذا يزيكي هذا. حنا نخدموا ما نزيكيوش الناس، وما يحبوش ابي. علاه؟ parce que نضرب المصالح تاعهم، راك فاهم؟ هذه هي، هذه هي، هذه هي. انا اللي عشتها، انا اللي شفتها بعيني، انا اللي قاستني، وانا واعي واش راني نهضر وراني على.